والحمد لله والشكر، كل الله مقدر هذا الشيء. مرة ثانية نعتذر من الشعب العراقي والجمهور اللي حضر، نشكرهم. ايمن، ما سالت، ما استفسرت شنو موضوع طرد؟ ما هسه ما يعني احنا يا حال يعني تفسير. وياك قصدي، احنا وياك زي. بطل ايمن، بطل. بس السؤال هذا ما دعما دعما والله. مو يدعمني اصلا، مو ما يدعمني، انا بعد طلعت السبب، انا اكيد احد اسباب. ايمن ايمن، لا لا، مو تسترك، ما تسترك، حكم. والامانة والكل راضي عليك والكل يشيد فيك والكل شاكرك، اعلام، جمهور، رياضيين، الكل وياك. ايمن، انت بطل. لا، احد اسباب الخسارة اكيد يعني. لا لا. انت عريس البطوله، انت عريس البطوله. فدوى لك ايمن. فدوى لك ايمن، فدوى لك ايمن، فدوى لك ايمن، فدوى لك ايمن، فدوى لك ايمن. يعني لك هذا الموضوع. الجمهور شو نسوي؟ احنا ما نوفي، اكيد انا بالنسبة لي احمل نفسي مسؤوليه. تعويض كاس بالتصفيات دائما، تصفيات دائما تعويض. كاس العالم حبيبي تعوضها. نقول الطريق اخذنا بعد فوزنا على اليابان كان طريق سهل عندنا، خاصة المنتخب الاردني، وشفت النتيجه، لكن الطرد هو غير مسار المباراه. الحمد لله والشكر، نقول كل هذا مكتوب، ان شاء الله تعويض. احنا نحييك. وين عندك شيء تضيفه؟ عندك شيء تضيفه ايمن؟ لا لا، ما قلت لك، انا بس اعتذر من الجمهور. بارك الله فيك، بارك الله فيك.